معينه، يعني انه كي نحكيو على امازيغيه رانا ماناش في خصام، ما فماش يعني تعارض بين الدين والهويه. الدين في تونس احنا بنسبة كبيرة مسلمين، وعندنا اقليات دينية اخرى منها المسيحية واليهوديه، ويهود جربه عندهم اصاله كبيرة في تونس. اليوم احنا كي نناقشوا الامازيغية ماناش في صراع مع الدين الاسلامي، راهو فما فرق بين الهوية اللي هي تجمع الثقافة والتراث نتاع بلادنا التونسية وبين الدين اللي ديما الدين الاسلامي يربطوه بالعروبه، هو مش صحيح. الفرس مسلمين ولا مش مسلمين؟ الاتراك مسلمين وغيرهم برشا شعوب مسلمة وحافظوا على الهوية نتاعهم. اليوم اني كي نحكي نقول راني امازيغيه ماهيش حاجة هبطت من السماء مثلا وقاعدة مكون وحده مثلا في تونس، رانا كنا كي نتحدثوا على امازيغيه نحكيو على تونس. واحنا عندنا حاجة باهيه برشا في تونس انه نحكيو على الهوية التونسية. صح. يعني اني نقول كي نحب نعرف روحي بين الشعوب اني شخصيا ما نقولش راني عربية، نقول اني تونسية، خاطر تونس عندها اسم كبير وبثقافتها المتعددة وخاصة الطابع الامازيغي اللي فيها تستحق انها تكون هوية. فيصل الحضيري تفرج وتعلم كي تعمل نقاشات وحوارات و des débats كيما اللي نعملوا فيهم احنا. تفرج.